اللهم إني أسألك في يوم الجمعة الفضيل زيادة في الدين، وبركة في العمر، والصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب. أسأل الله العظيم أن يحصنك بالقرآن، ويبعد عنك الشيطان، وييسر لك من الأعمال ما يقربك إليه، وأن يصب عليك من نفحات الإيمان وعافية الأبدان ورضا الرحمن، ويجعل لقيانا في أعالي الجنان. اللهم أذق قلوب أحبتي برد عفوك وحلاوة حبك، وافتح مسامع قلوبهم لذكرك وخشيتك، واغفر لهم بكرمك، وأدخلني معهم برحمتك. اللهم إنا نسألك في يوم الجمعة بركة تطهر بها قلوبنا، وتكشف بها كروبنا، وتغفر بها ذنوبنا، وتصلح بها أمرنا، وتغني بها فقرنا، وتذهب بها شرنا، وتكشف بها همنا وغمنا. اللهم إن قل زادنا في المسير إليك فلقد حسن ظننا بالتوكل عليك، والكل الخير منك وإليك، فاللهم ارحم جبهة سجدت بين يديك، وارحم لسانا دعاك ودعا إليك، وارحم قدما سعت إليك، وارحم عينا بكت طمعا فيما لديك، وارحم أناسا واقفين الآن بين يديك. اللهم اعتق رقابنا الليلة من النار، اللهم اعتق رقابنا الليلة من النار. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا، ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم